عسلامة، شنو أحوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش نجاوب على الأسئلة اللي تسألوهم لي الأكثر سواء على الانستغرام سواء في لي كومنتير تحت لي فيديو. Let's get started. أول كيستيون هو كيفاش نجي نخدم في فرنسا، وإلا كيفاش نجي نقرا، وإلا كيفاش نجي نعمل ستاج. دونك سبق وعملت اون فيديو سبيسيال على كيفاش تنجموا تجيو تخدموا في فرنسا. نحط لكم الفيديو في البوتيتي لهنا تفرجوا فيها. مي سي فري كو الفيديو هذيك عندها اكسي اكثر على الدومين اي تي والديفلوبمون والانفورماتيك اون جينيرال. بالنسبه للي دومين الاخرين الوسيله الوحيده اللي ننصح بها هي انك تتعادى باللينكدين مونستر وانديد. نحط لكم لي ليان تاعهم في البار دانفو، امشيو شوفوهم. بالطبيعه لازم يكون السي في نتاعك اجور، لازمك عندك ليتر دو موتيفاسيون، والبروفيل نتاعك سواء في لينكدين سواء في الاخرين لي بلاتفورم الاخرين يكون زاده اجور. بوستولي على لي زوفر وتقعد تستنى لين يعيطولك باش تعدي ان اوتروتيان. الحقيقه ما عنديش اون اوتر سوليوشن. ميثود هذه بازيك صحيح، مي لازمها برشا ريشيرش، برشا صبر، برشا بيرسيفيرونس، وكيما برشا وصلوا دونك نتوما زاده تجمو. بالنسبه للي ستاج زاده كيف. بالنسبه للقرايه باغ كونطخ يلزمكم تتعداو بكامبوس فرانس. السيت نحطو لكم في البار دانفو راهو إلي بيان في، دونك شوفوا تلقاو توت لي انفورماسيون على السيت هذاك. فوالا. الكيسيون الثانيه هي لي دومين المطلوبين وشنو هو السالير نتاع ديفلوبور جونيور والا سينيور والا حاسيلو. بالنسبه للي سالير راهو لي سالير في فرنسا سا ديبون من الريجيون اللي تسكن فيها. نعطيكم اكزامبل في باريس نيفو دو في عالي، لي سالير زاد عالي، دونك ما نجمش نعطيكم فريمون اون مارج سالاريال معناها هكا فيت في، خاطر سا فا ديبوندر نتوما وين باش تخدموا وين باش تسكنوا. نعطيكم زاد اكزامبل اخر نتاع اكس، نيفو دو في عالي معناها غاليه الدنيا، مي لي سالير اقل من باريس باغ اكزومبل، سوف كو نيفو فريمون غاليه معناها اكس بارابور لمارسي، اكس سما غاليه بالكدا. دونك كيما قلت لكم سا ديبون دو لا ريجيون اللي باش تسكنوا فيها. سينون فما ان سيت غلاس دور نحط لكم اللين نتاعو في البار دانفو، تشيكيو على خاطر تلقاو فيه المارج سالاريال سولون الريجيون سولون لونتربريز وسولون النيفو نتاعك، اسكو جونيور سينيور اكسيتيرا. دونك نحط لكم كل شيء في البار دانفو. بالنسبه توا للي دومين المطلوبين ابار لاي تي اللي هو دوميني نعرف اللي هو فريمون مطلوب بالكدا. سينون عندك تو سكي سونتي، عندك لي ميدسان لي انفيرميي. ابخي راهو ما نعرفش كيفاش تنجموا تجيو معناها جوست تعطيش كلام نسمع نعرف اللي هو مطلوب دومين السونتي. عندك زيدا تو سكي دومين كونستركسيون وباتيمون. ان فيت كي عملت اون فورماسيون في اللوفي دوبا ما جيت لفرنسا نتفكر اللي معايا فما جروب نتاع اتراك منعرفش 7 ولا 8 ولاد هكا بقاو دي سي دي في الباتيمون معناها وفي الكونستركسيون والفازات هذوكم. دونك نتصور انه دومين مطلوب. ابخي الحقيقه ما نجمش نعطيكم فريمون دي ريسورس دو سورس سور معناها والا دي سيت تمشيو لهم، ما عندي حتى فكره. سينون عندك زيدا دومين الباتيسري والجو هذاك في بالي زيدا مطلوب بالكدا. هما لي دومين اللي جاوني في مخي، مي انتوما اذا كان عندكم دوطخ دومين بلي حطوهم في لي كومونتير هكاك الناس الكل تستفاد باش نلموا لو ماكسيموم تاع المعلومات. هذه كيسيون هي بارابور للريكونفيرسيون فير لانفورماتيك. الريكونفيرسيون معناها انت تخدم في دومين ما عنده حتى علاقه بالانفورماتيك وتحب تبدل تجي للدومين الانفورماتيك. دونك رأيي في هذا الكل بيان سور فيزابل، فما برشا يعملوها، مي يلزمها برشا خدمه وبرشا ثقه في النفس، ولازمها برشا زاده بيرسيفيرونس وكوراج زاد سورتو. باش نفسر لكم، دونك صحيح دومين الانفورماتيك مطلوب على الاخر، مي راهو زاده سي ان دومين تري كونكورونسيال. كيما تعرفوا توا العباد الكل ماشيين للانفورماتيك معناها سوا ديزون علاش على خاطرو دومين مطلوب. اي سي فري هو دومين مطلوب. حط في مخك اذا كان باش تعمل اون ريكونفيرسيون راك باش تعمل الدوبل والتريبل نتاع لي زيفور اللي عملوه الاخرين معناها. دونك لازمك فريمون تخدم وتفك بلاصتك سورتو في المارش، يلزمها برشا خدمه. حاجه اخرى اذا كانك فريمون جوست سمعت على خاطر الانفورماتيك مطلوب وكل وتقول نبدل جمله من الدومين وكل، سي ان شوا فير. ما نجمش نقول لكم اي اعملوا الا ليه ما تعملوش، مي جوست حط في مخك اذا كانك انت معناها جوست ماشيلو على خاطر مطلوب، مي ما تحبش تعمل برشا ايفور وما تحبش تخدم وما تحبش وماكش مغروم بيه اصلا معناها، راهو حط في مخك راك باش تلقى برشا صعوبات. بور كونكلور حاجه فيزابل وي، مي لازمها برشا خدمه وبرشا كوراج. تحط في مخك انك راهو باش تعمل ايفور كبير. هما مثلا يعديو يديفلوبيو ساعه، انت لازمك 3-4 سوايع باش تخلط للنيفو هذاك وتفوتهم سورتو. فوالا.
الكاتريم كيسيون هي على السانتيغرا. سبق وحكيت لكم في الفيديو نتاع كومون فينيغ ترافايي ان فرانس، حكيت لكم على سانتيغرا، مي وقتها ما عنديش برشا ديزانفورماسيون، جوست سالت شكون وقلت لكم معناها فيت في. باهي اليوم عندي اكثر ديزانفورماسيون. دونك بالنسبه للسانتيغرا اللي ما يعرفهاش، سي ان موان باش تجيو تخدموا في فرنسا. دونك سانتيغرا كونسلتينغ تجيب دي سوسيتي من فرنسا، تلقى لهم دي كانديدا من تونس باش يجيو يخدموا في فرنسا. سكي بيان سي كو هي تجيب لكم لي زونتربريز، دونك انت تا جوست معناها ترانسميتر السي في نتاعك و سي بون، معناها تبدا تعدي في لي زونتروتيان. بيان سور لي كريتير راهم تاع التعديه apparemment صعب شويه، معناها يلزم quand même un bon niveau de mémoire. Il propose زاده une formation باش تعديو les entretiens techniques. فوالا دونك عندهم بليزيور برودوي. في بالي زاده فما لافونتاج انك زاده ينجموا يلقاو لك اللوجمون نتاعك في فرنسا وانت تخلص اون دينار في تونس و اي سو بورت غارون زاده. مي هذا في بالي ان برودوي اخر نتاعهم، معناها تبعهم، اما سي ان برودوي اخر مش سانتيغرا كونسلتينغ. فوالا دونك فما فريمون بليزيور افونتاج هكايا. حسيبو فما برشا حاجات. دونك سي سا فوز انتريس نعمل اون فيديو فريمون كومبليت على سانتيغرا ولي زافونتاج نتاعها. وحاجه اخرى قلتها في الفيديو الاخرى ونزيد ناكدها لكم، اللي راهو كونتريرمون لي زيدي روسيو، فما برشا يقولوا انهم ياخذوا لكم السالير، انهم ياخذوا فلوس عليكم وكل، راهو ما ياخذوش عليكم حتى فرانك في الفازه نتاع انهم يلقاو لك خدمه. هم الاخرين الحقيقه لي برودوي الاخرين ما نعرفش، مي جوست باش يلقاو لك خدمه راهو ما فيهيش معناها الحكايه، ما ياخذولكش لا من السالير ولا ياخذوا عليك فلوس. واذا كانكم تتسائلوا منين هما فاش رابحين، معناها جوست راهو السوسيتي بيسكو هما لقاو لها البروفيل، دونك السوسيتي الفرنساويه تخلصهم هي. فوالا دونك سي ان بون موين راهو باش تجيو. دونك تنحط لكم في البار دانفو كل شيء، باج فيسبوك نتاعهم والسيت اوفيسيال. دونك امشيو تشيكيو، نورمالمون تلقاو كل شيء. مي نيزيتي با اذا كان تحبوا اون فيديو كومبليت، نيزيتي با قولوا لي هكاكا نجم نولي نحضرها. خامس كيسيون هي على الشونجمون دو ستاتيو والفيزا. ساعات تسالوني اسئله قولش عليا انا تيليس ولا سفرت فرنسا. راهو في الفولي هذه بالذات نتاع الفيزا وتيليس وشونجمون دو ستاتيو، الحقيقه ما عنديش برشا دي انفورماسيون. سي اون بواط نوار، معناها ما نجمش نعرف انا وعلاش يعطيو هذا فيزا وهذا ما يعطيوش. بونس يا دي كريتير، فما ان دوسيي معناها ابريباري وهما يعطيو الفاليداسيون والا ريفو. ما عنديش الحقيقه فكره بالضبط انا علاش وكل. مي سينون لي انفورماسيون اللي عندي هما اللي موجودين على سيت تيليس. دونك il est vraiment très bien fait. Donc n'hésitez pas à le checker على خاطر فريمون كلير. راهو السيت فيه كل شيء، فيزا توريستيك، فيزا سالاريي، تلقاو لي انفورماسيون الكل. وسينو عندكم زاده السيت نتاع لوفي، زيدوا شوفوه مليح. باغ كونطخ بالنسبه للشونجمون دو ستاتيو، في الفيديو نتاع كيفاش تجيو تخدموا في فرنسا، اون دي ميثود اللي بروبوزيتها عليكم انك تجي فيزا توريستيك تعدي لي زونتروتيان لهنا، خاطر اون بريزونسيال عندك اكثر شانس باش يقبلوك. في صوره ما يقبلوك دونك شونجمون دو ستاتيو كيفاش باش تبدل من فيزا توريستيك لفيزا سالاريي في فرنسا. اللي نعرفو انا اللي انت توي اوبليجي باش تروح لتونس باش تكمل البروسيسوس نتاعك وتلانسي البروسيس معناها مع تيليس. ما يصلحوا لي اذا كان غلطه، مي في بالي توي اوبليجي باش تروح باش تعمل الدوسيي نتاعك مع تيليس وكل شيء، وتاخذ لي رونديفو نتاعك مع تيليس وكل. مي ما تنجمش تعملوا انت في فرنسا، معناها ما تنجمش تعمل هذه البروسيس هذه الكل وانت جوست في فرنسا يتبدل ديريكتومون. دونك توي اوبليجي باش تروح. ابري ما نعرفش بوتيتر انا غلطه، مي هذا اللي سمعته انا وهذا اللي نعرفه. مي انتوما اذا كان تعرفوا معلومات اخرين بلي حطوهم في لي كومونتير، واذا كان عندكم سورس معناها تعرفوا منها زيد حطوا لي ليان في لي كومونتير، هكاكا العباد الكل تنجم تعرف المعلومه الصحيحه. مي انا هذه شنو نعرف. فوالا كملت فيديو خفيفه، جست حبيت نلم لي كيسيون الكل باش نحطهم في فيديو. كل مره نعمل هكا اون فيديو خاطر فريمون يجيوني نفس لي كيسيون، كل مره نجاوب نفس الاجابات. دوكو هكا نولي اسهل لي، نولي جست نبعث الليان وانتم هاكا تلقاو الاجابات الكل سواء في لي كومونتير سواء في الفيديو. فوالا والبار دانفو تبدا امورها واضحه، سي بلو براتيك ليكم انتم زاده. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، نتقابلوا في الفيديو الجايه. بالطبيعه اذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك واعملوا لي سبسكرايب، هكاك تزيدوا تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. واذا كانكم ماكمش تتبعوا فيا على الانستغرام وعلى الباج فيسبوك، تنحطهم لهنا تابعوني. هاني كل مره نحاول نبارطاجي معكم حاجات دو كوتيديان. وانا توا ما بقى لي كي نقول لكم تاو.